السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم أبو أحمد من قناة نانو تي في. رجعنا لكم اليوم بفيديو جديد، هالمرة من مدينة بيليفيلد. أبو راشد الله يسعدك، حياك الله، شلونك؟ صار بخير؟ والله الحمد لله. الله السلام يبارك عليكم. فيك. اهلا وسهلا، شرف. شرفتونا يا شو بتربي حجي؟ ربي حمام اجنبي وعربي تمام. مشكل، حساسين، حجل، فري كمان. ما شاء الله بتاع كله يعني. ايه تشكيله حلوه ما شاء الله. حبايب القلب، قبل ما نبلش الفيديو بعد اذنكم حطوا لنا لايك واشتركوا بالقناه اذا ما كنتم مشتركين، وفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد. كان معكم اخوكم ابو احمد ومتابعه ممتعه. بسم الله ما شاء الله. تفضل. عندنا قسم الالماني وقسم عربي، حاط قسمين. مربي حمام الماني وعربي تماما. هاي هون ريحاني. مودينيسا. هاي هذا مودينيتا هيلجراو ودونكل. مودينيسا القرقاطي اللي ما بيعرف حمام مودينيسا هو نوع من فصيلة الكينجات، لكن بيجي انعم وهيك منظره سبحان اللي خلقه هيك، جايين على قراقطة كمان. تماما. هذا التوب يعني شوي مفقود، هون ما كثير. ايه تعرفوا ما شاء الله. هون في حمام، شو هون؟ حمام عربي. هون يعني عربيات. هذا بنورجيك يعني شوي شوي مشان. تمام. خلينا هون نقول بسم الله الرحمن الرحيم. حردون من فصيلة المكبي وما مكبي تمبلر. تماما. بس هدول مو جايين دقون، جايين عاديات سادة. ما شاء الله. هون المودينيسا نوع واحد كلياتهم. بسم الله ما شاء الله. ايه. هون في تحت فراخ، شو هاي جاي؟ اولاد هذول محير محيرة. ما شاء الله. اهل الشام بيعرفوه. هون شو في فرخ اسود طالع، بس ابن المقرفلين يعني اهليتهم مقرفلين. اللهم صل على رسول الله. شوف الأرفل وجه طيب. سبحان اللي خلقه. اللون يمكن يفك كما يصير قرقاطي، يمكن لانه اهله قراقطه بالاساس. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. هذا هون الاب تحت. شوفوا لي هذا مقرفل ومفتل، حتى فيه تفتيل بظهره سبحان اللي خلقه. هاي أول مرة بشوف أنا هاي هاي البذرة سبحان اللي خلقها. من الأردن جايبهم. ايوه ما شاء الله. حاط تحته 3 بيضات. واحدة مو لإله. مو إله لا. ما شاء الله. وهون في مدنيزة كمان عندنا. مدنيسا أقوى أنواع بالقتال. هذا فرخان. أيوة. بس آكل قتلة والله. واقع كان على الأرض بسم الله ما شاء الله. طالع فاتح سبحان اللي خلقه. أحلى من هاي طالع. سبحان الله العظيم. شوفوا الأهالي. سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. بسم الله ما شاء الله. وهي المطير. هاي منين جايبه هاي البذرة أخوي؟ هاي بذرة ألمانية أساسها. هي هيلجراو للمربي اسمه هيرمان، أساسه من دورتموند. اشتغل أيوة. عليها يعني. هي بذرة مو أساس ثابتة، بس اشتغلوا عليها حتى طلعوا هذا اللون. دربوا الأزرق على الأسود، يعني أغلبها بتلاقي فيه سواد غامق أو بتلاقي فيه فاتح. هيك طلعت هاي الألوان مشكلة. سبحان الله العظيم. هدوا والله ما بدنا نصوركم يعني. ما شوفوا ما شاء الله لا قوة إلا بالله على هالبزرة. شوفوا وقفته للطير، وقفته غير وقفة الكينجات. ايه سبحان الله العظيم. شوفوا هاي قرقاطية الأسود مقرفلة. شوفوا ما شاء الله على وقفة هالطيور. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. شو اسمه قلت لي بالألماني؟ مودينيسا هيلجراو دونكل. ايه شيشته يعني مشكل احمر. اسود. هلا هاي فيها شوية حمار. هذا الطير فيه شوية حمار. البذرة من هذا هيك سبحان الله العظيم. اشتغلوا عليها. شايفين هيك؟ هذا فحل مسود قراقطة. السوداء تمام. طرطة هاي السوداء. طلعوا عندك فراخ هذول الجوز؟ ايه. طلعوا فراخ ابيض وازرق، ابيض واسود طلعوا. سبحان الله العظيم. ابيض وازرق واسود كمان. ايه شكله. ايه. في عندك طير محير جوا على الزاوية. هذا من المحير. هلا بورجيك. هذا من الشام اساسه. هذا اهله محير. شوفوا لي على الطير سبحان الله. مش بيقولوا بنحب اهل الشام بيربوه كثير. ايه. اهليته محير يعني بالاساس بذره مو ثابته. بيقولوا له محير، بيقولوا له محاريف. تمام. له حبك ابيض، واغلب اهل الشام بيربوه يعني من زمان بنحبه نحن. وشه لازم يجي شوي معبى، بس هذا كمان مقبول يعني، مو انه توب واحد بس. سبحان الله العظيم. يعني فيك تقول عنه ايه مقبول. رقبه صفرة بتيجي، حبك ابيض، وقفه طير مشؤول شقل. سبحان الله العظيم. وهلا بورجيك اخواته كمان مشكلين طالعين اكثر من نوع. سبحان اللي خلقه. ايه. شوف هذا الفرخ الصغير باذنجاني طالع فرخ. هذا ابن هذيك الأماي اللي فوق اللي قاعدة على الفراخ. لا قاعدة هدول الفراخ هون. هدول ايه هاي امه زرقاء
اخطر المحير، هاي اخطر المحير، اصفر وازرق مشمشي. طالع باذنجاني. ايه وهون جوز مكابي او شو بتسميه انت؟ لانقش نابل الحردين بيقولوا له. حردون لا القسم الثاني القسم العربي اساس. العربي ها. ايه هو حمام- يعني الحمام جو الشامي. بلادنا تماما حمام الشامي، اهل بلادنا بيحبوا يربوه. عندنا مشكلين في عندنا رياحنا، في بلق، في شكالي زرع، وفي هذا المحير ابوه، هذا ابوه المحير الكمشنابل شوي ابن المشمشي سبحان الله العظيم. تماما. هلا بورجيك امه كمان، هذا الاشهل طالع اشهل، هذا ابن رياحنا، في عم له بتنجاني وله اكثر من مسمى، بس هو طالع كمان بتنجاني على التوبه يعني. وهاي البلقاي كمان من فراخي، اهلي تبرا كمان اللي بنصورهم. عندنا هون جوز شكلي ازرق على مشمشي ازرق، شكلي ازرق عفوا. هون شوفي هون عندنا هاي الطيرة طيرة ريحانية، ريحانية. هاي ام الفراخ، هاي ام الفراخ كلها اللي عندي. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. الشراعة كمان من البذرة الطيبة، وش وعين وتوب. اغلب يعني اهل بلدنا بيحبوا هذا الوجه، هذا الوجه الصح يعني بيقولوا له. في مستويات احلى من ما هيك شاء الله. طبعا، بس كطيرة يعني مقبولة جدا. عندنا هدول نغولة، هدول فرخين كمان. هذا نغل، سبحان الله العظيم. ايه هذا ضربوا شفر على بوز طلع نغوله. عندنا هون عباسي اصفر. عندنا هلا هون هذا القسم من القسم الجواني تبع البلديات. تمام. في مثل ما عندنا شايفين هون هذا مشمشي ازرق لبني، مشمشي. وشه كمان يعني الوجه سكري المحبوب هون. غالباً. هذا جنبه السكري ابن سكري. الرياحنه ما شاء الله. تمام. هاي الشكليه الزرقاء طيره، هاي عباسيه صفراء. عباسية صفراء فحل طيرت هذاك العباسي الفحل اللي تماماً. جوا تحته بيض. ايوه وهون بيلنديات ما شاء الله. ما شاء الله. ما طيرة شاء كمان، الله. هاي لابسه خلاخيل كانت ما شاء صغيره الله. مخل فلبستها وما شلحتها لسه. سبحان الله العظيم. شوف على هالمخ، اللهم صل على رسول الله. يعني طيور حلوة حلوة، ذكرونا بالطيور أخونا أبو فيصل بمنشن جلادباخ، نوجه له تحية. اهلا وسهلا انت وياه. شوف هون المحايير، هاي امه لذاك المحير. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. هاي في فرخ هون كمان محير. كمان نفس التوب سبحان الله تعالى. هذا مسود عجمي، هذا ابن المساويد الزرق، ما شاء الله، بس توب كامل ما شاء الله. ايه بياض طالع. ما شاء الله توب كامل، اللهم صل على النبي. وهذا الريحاني الاب. بسم الله ما شاء الله. تصير ضايجه ما بمسكهم لانه ايه ايه. هذا ما شاء الريحاني الله. الاب التحتاني، شايف هذا هاي في عندك نغولة حلوين ما شاء الله. نقول هاي الطيرات اما الفراخ. هلا بورجيك الفراخ بالطر القسم بسم الله ما الثاني. شاء الله. عندنا فراخ ورا طبعا طيبين على كيفها. البيلنديات مميزين ما شاء الله عندك. ايه هدول اشتغلت عليهم بلدي على الماني حتى طلع هذا الوش. ما شاء يعني الله. هذا بذره مو ثابته. اشتغلنا بتوربيل على افريكان. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ها يا أبو أحمد، صحتين أبو أحمد، على قلبك. مظبط حاله، جبناه معنا مشان يساعدنا بالتصوير. الله يسعد وها مساكم يا شباب. حجي، السلام عليكم. الله يسعد لي صباحك ومساك. حياك الله. شو حجي مو مخلين شيء، مو مربينه. والله مو مخلين لا فري ولا حتى ولا فيزو كله. الله يبارك برزقك يا رب. الشاي بالايد الحجي بتسوى الدنيا حجي. اي والله ما شاء الله. عم بشوف انا في حساسين هنيك حاطين حساسين هون، وفي ورا هلا مصوركم اياه هون، وهون زارعين ما شاء الله. هي شجر شو هي؟ نجاص هاي. ما شاء الله لا قوة الا بالله. ننتقل على قسم المخاليف. يلا بسم الله. فراخ سنه هدول كمان. بسم الله ما شاء الله لا أيوة. قوة الا بالله. عندك اللهم هدول صل اولاد على رسول الله. النغوله. هذا نغل بوز وطلع نغل عمري. بسم الله ما شاء الله لا قوة الا حبك بالله. ودبج بنقول له كمان. ما شاء الله. هذا الطير يا جماعة الخير اللي بده يحكي عن نوع ومرسوم رسم، هذا هو. شوفوا ما شاء الله هون، شوفوا هون المكابي. اخي انا بسميهم مكابي. مكابي فيك تقول له مكابي، فيها مكابي قلب ابيض. شوفوا ما شاء الله ما شاء الله لا قوة الا هدول فراخ بالله. هدنك الجوز كلهم فراخ. ما شاء الله. في عندك طير كينج هون، بسم الله ما شاء الله. بسم جاجي. الله ما شاء الله. جاجي، هذا جاجي. تفرجوا حجمه وحجم الطيور جنبه. وهاي الطير طير محروف، هاي طيرة هاي مو؟ هذا فحل كمان فحل؟ اخوه لهدنك. ايه بسم الله ما شغلة شاء الله. تطلع طير تفرجوا مثل- حجم هذا وتفرجوا حجم هذا.
اللهم صل على النبي. هلا عندنا هذا الافريكان الماني، هذا بحت الماني يعني من الاجنبي. بسم الله الله ما شاء على الوش. الله، على هالراس وعلى الوش وعلى هالقلبة. البوس. هذا راس التيس. ما في منقار، تفرجوا ما في منقار. عندي شاميه. بسم الله ما شاء الله لا قوة الا بالله. بسم الله ما شاء الله لا قوة الا بالله. ما في بلديات شغل بطلع لك فتلة راس غير شكل. هلا بورجيك شوف فراخه. المحايير. اللهم صل على النبي. هات ورجيك فرخه لهذا. بسم الله ما شاء هذا الله. الاب هذا ابنه. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. قلبة راس، تفرجوا على هالراس. هذا لساته صغير لسه ما شاء الله. اللهم صل على محمد. بسم الله ما شاء الله. بواقي 5 لساته شايفه. ما شاء الله. ايه شوفوا يا جماعة الخير، شوفوا على الراس. هذا فرخ صغير كمان لساته. سبحان الله العظيم. شوفوا. اللهم صل على محمد. الصلاة والسلام. طالع اصفر واخوه احمر. هذا اخوه. بسم الله ما شاء نفس الله. البطن يعني اثنين. ما شاء الله. وهذا هون هذا ابوه. الاب هون. ايه. طالع احمر واصفر. سبحان الله العظيم. ايه. شوفي هون حجلات هدول. حجال. هدول مخاليفه ها. يا عين يا عين يا بس عين. الفحل قاتل الطيره لا. فينا نفتح عليهم ايه ها؟ طبعا. بسم الله ما شاء الله. عشاق الحجال. اللهم صل على رسول الله. واهلا عندي. هلا بورجيك اهلا كمان. عم تزقهم هدول، عم تطلع إيه منهم طبعاً. الفراخ. طبعا بس مو تحتهم بنقل تنقيل على الفقاسه. نفوت على قسم الفري. الفري يا عيني. وعندنا كريم كمان جوز. فري. وحاطط جوز هون حمام. بسم لحم. الله ما شاء الله. هاي شوفها. فري قارئين على بيض. سبحان بسم الله. الله ما شاء الله. هاي فحل وطيره. اللهم صل على رسول الله. ايه. شوفوا. حاطط لهم بيض حجل كمان مشان سبحان الله العظيم. إيه. حاط له فري، حاطط له بيض حجل مشان يفقس. بس يفرخ تمام. سبحان الله. وهون شوفي هون. كريمات هدول. ايه هذا فرخ. هيا يا كريم. فرخ صغير. في تهمة. سبحان الله العظيم. شوف ما صغر الفرخ. ابيض شوف الفرخ. سبحان اللي خلقك. ما شاء الله. شوفوا يا كريم ما احلاهم. هون عندنا الفريات. بسم الله ما شاء الله. دير بالك تدعس لك على شي بيضة بالغلط. ايوه. يلا هلا بس نخلص بلم لك اياهم كلياتهم. تبشر. شوف ما احلاهم. شوف رايقين ها. هدول الليج فاختل ها. ايه. هذا اسمه الليج فاختل. ايه هاي بيض هو. ما شاء الله. وهون في بيض. ما شاء الله لا قوة الا بالله. انت حاول امسك واحد اشوفهم ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. كبار ايه مبرين. ضخمين. ايه ما شاء الله. اسمه الجامبو. الليج فاختل. تمام من الجامبو. شوفوا ما شاء الله لا قوة الا بالله. هاي هدول كلهم من هذا هدول، الانتاج من هذا الفراخ. من هدول الحلوين. ما شاء الله لا قوة الا بالله. اللهم صل على رسول الله. الله يبارك لك برزقك. الله يسلمك ويبارك. هون شو في عنا؟ قسم خاص هون مشكل كمان. ايوه. في عندنا حجل، في يا عندنا عيني. حساسين، وفي كنغات. يا عيني يا عيني يا عيني. هون في بسم الله قسم. ما شاء الله لا قوة الا بالله. هذول الحجلات اهالي الحجلات هذنك. كمان بيضين سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله لا قوة الا بالله. ما شاء الله. شوفوا البيضة تبع الحجل. هاتها معك مشان احطها على الفقاسه. ايوه. بتشيلها بتحطها بفقاسة. شوفوا تمام. سبحان الله. اكبر من بيض سبحان الله الفري العظيم. بشوي. لونه هيك غير. ايه غامق شوي. ايه وفي بقلبه لون زهري كأنه. وهون في عنا جوز حسون بلدي. بلديات. البركة ما شاء الله. عملوا مساحة حلوة وقرنة حلوة ما شاء الله. ان شاء الله هيك الله يكرمك فيهم يزقوا عندك. هون شوفي هون. هون فراخ كنرات. بيض بسكوتيات. كنرات. وهيك بنكون وصلنا نهاية الفيديو حبايب القلب. نحن اجينا لعند اخونا ابو راشد وما شاء الله عنده تشكيلة يعني كتير حلوة. بتمنى المقطع يكون عجبكم. لا تنسوا تحطوا لنا لايك، تشتركوا بالقناة اذا ما كنتم مشتركين، وتفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد. كان معكم اخوكم ابو احمد من عند اخوكم ابو راشد. اهلا وسهلا. واي حدا حابب يشتري اي طير من عند اخونا ابو راشد رقمه راح احطوه بوصف الفيديو. بارك الله وسهلا. فيكم، ربي يسعدكم. السلام عليكم. سلام.